سلام الشيرات، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم نبدو نهار التنظيم. قولي وداعا لذاك التعب والجريه اللي ما تخلاش من الصباح لليل. اليوم جيت وجبت لك الصح باش تولي ملكه في دارك، منظمة ومستيكيه وصحتك هي الاولى. شحال من مرة نطي وعينيك منفوخين وتقولي يا ربي كوزينه هذه وقتاش تخلص؟ وشحال من مرة فات عليك النهار وانت تجري ورا الدراري والشغل، وفي الليل لقيتي روحك ميته بالتعب وراجلك ما عطيتيش حتى كلمة حلوة. يا اختي الحياة ماشي غير شقا ومواعيد وتسياق، ربي ما خلقناش نفنوا عمارنا وحنا نحكو في المواعين. نصائح تاع اليوم راح تعلمك كيفاش تقسمي وقتك بالدقيقة، كيفاش طيبي فطورك وحشاك ضربة واحدة وتتهني، وكيفاش تخلي وقت لعمرك ولجمالك وليداتك. نوضي يا الفحلة، كفاك من العشوائية، قبضي ورقة وستيلو ورواحي نعطيك الروتين اللي يخليك سندريلا زمانك. الدار تشعل، الدراري قاريين، وانتي ديما منورة وريحتك طيبة. واش تقولي نبدو نفصلوا في هذا الروتين حبة حبة؟ الروتين تاع الصباح. نوضي بكري، البركة في البكور. إذا ما قدرتيش 5:30 نوضي على 6. علاقتك مع ربي أول حاجة، ورد من القرآن والتسبيح. القرآن يطرد العين والحسد في الدار. قهوتك هي الصح، اشربي قهوة في غرضك، استمتعي بها بلا stress وبلا ما تشدي التليفون. التليفون هو اللي يسرق الوقت. ما تطلعيش الويفي حتى تكملي شغالك. الفطور والحشا ضربة واحدة باش تتهني. طيبي الفطور والحشا الصباح. لازم يكون عندك جدول أكل معلق في الفريجيدان باش ما تبقايش تخمي واش طيبي كل يوم. مشي كل يوم التسياق والتخمال الدار كاملة. ديري جدول أسبوعي، يوم للكوزينة ويوم للصالون ويوم la chambre، وهكذا ما تعياش والدار تبقى تشعل شعيل. الروتين تاع العشية من 12 للمغرب، قيلولة. بعد ما يتغدوا الدراري صلي الظهر ورقدي ساعة ونص، من 1 ل2:30 مثلا. هذيك الرقدة هي اللي تخلي وجهك منور وصحتك لاباس. استيكي روحك قبل ما يجي راجلك والذراري. نوضي مشطي داك الشعر، بدلي لبستك ولبسي بيجاما نقية وديري الريحة وشوية مكياج خفيف. الذراري وقرايتهم، قعدي مع ولادك قريهم وفهميهم في غرضك. الحشا راه واجد من الصباح، تما عندك الوقت ليهم. الروتين اللي من المغرب للفراش، عشيهم بكري، حاولي تعشيهم بكري باش كل واحد يروح لبلاصتو، هكذا يبقى ليك الوقت لروحك وراجلك. الكوزينة تبات نقية، المواعين يتغسلوا، الكوزينة تمسح، وتوجدي السنيوة تاع القهوة غدوة الصباح. هكذا كي تنوضي الصباح وتلقايها نقية، قلبك يتشرح. نظافة شخصية، قبل ما ترقدي دوشي ولا غسلي بالطبع، ديري كريمة لرجليك ويديك ولبسي حاجة شابة ونقية تاع قطن ولا ساتان. غرفة النوم مقدسة، غرفتك هي الراحة والحب، مشي للدبزة والمشاكل. تعلمي تخلي المشاكل برا ال chambre باش راجلك يوالف يلقى الراحة عندك. النصيحة الكبيرة، الخردة والجمعة. قيسي الخردة، الدار معمرة قش وخردة تعبك في التنظيف. كل ما كانت الدار بسيطة كل ما كان الشقا ساهل. يوم الجمعة ليك، هذا نهار راحة. طيبي حاجة تقليدية، طعام ولا شخشوخة، ديري les masques لوجهك، خرجي تمشي ولا روحي للحمام. المهم نهار ليك.